الذكاء الاصطناعي يقيم الأندية السعودية من العالمي إلى البطل إلى العائد من بعيد. أهلا بكم من استوديو صدى. حين يسأل الذكاء الاصطناعي عن الأندية السعودية لا يجيب بالعاطفة بل بالأرقام والبطولات والتأثير. ومن خلال تحليل شامل للبيانات المحلية والدولية تتقدم 4 أندية إلى الواجهة: الهلال، النصر، الاتحاد والأهلي. الهلال هو الأقرب إلى النموذج الأوروبي المتكامل، الأكثر تتويجاً آسيوياً وممثل القارة في كأس العالم للأندية عام 2025. مشروعه مبني على التخطيط، الاستقرار والنجوم الكبار، ما يجعله في صدارة التقييم الرقمي. النصر حالة إعلامية استثنائية. منذ وصول كريستيانو رونالدو تحول إلى ظاهرة عالمية على مستوى التغطية والجماهير، لكن تحليلات الذكاء الاصطناعي ترى أن المشروع ما يزال يتمحور حول نجم واحد في ظل غياب التوازن الفني الكامل. أما الاتحاد فهو بطل الموسم الماضي بعد أن جمع بين بطولة الدوري وكأس الملك، وأكد أنه حاضر بقوة في المنافسة. فريق يمتلك قاعدة جماهيرية عريضة وتاريخاً عريقاً، وبدأ يستعيد شخصيته البطولية بثبات. ثم يأتي الأهلي، العائد الكبير الذي لم يكتفي بالصعود من الدرجة الأولى، بل توج مؤخراً ببطولة النخبة الآسيوية ليثبت أنه ليس مجرد ناد صاعد بل منافس شرس على جميع المستويات. مشروعه يتطور بهدوء ونتائجه تتحدث. في النهاية الذكاء الاصطناعي لا يشجع لكنه يقرأ بدقة ويقول: الهلال مشروع عالمي، النصر نجم إعلامي، الاتحاد بطل محلي، والأهلي بطل قاري عائد بقوة.